السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 26 شهر 7 2025. اللهم بارك. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش بحار ولا عاش من خان بحار. والناس ديال الصيد الساحلي الخوت، 13 يوم هادي باش تحلت الصحراء، مازال ما داروا بركوات 2 طون ديال ازايز. la grande pêche مازال ما عندهم 4 طون ديال ازايز. الخوت، واش عرفتوا سعيد اللحية جدال الوراق؟ راه من الطرفيه للناظور شرا شي 5000 طن ديال ازايز. راه الشرط اللي 4 و5 و6 و7 كيصيدوا فيها زيز في الداخل والاقاليم الشمالية. راه سعيد اللحية، راه الوزارة لصالح سعيد اللحية. راه الخوت، راه شوف هادو راه كيضحكوا على الصيد الساحلي. عطاو لهم الطون 600 في الشهر، والفليك عطاو لهم 400 كيلو في بوجدور في 3 شهور، شهرين ونص، وعطاو الفليك الداخلة 730 كيلو 740 كيلو. راه الخوت الوزارة فاسدة. سي عزا خنوش الله يخليك، راه علي البحار عندهم سكته قلبية، الصيد الساحلي عندهم سكته قلبية، صحاب السردين في الداخلة ما كاين السردين، بوجدور ما كاين السردين، العيون والو، طنطان والو، اكادير والو. الله يخليك السي عزا خنوش، اوقف لينا هاد النزيف. هاد الوزارة ديالكم الموظفين ديالكم كيبيعوا الوراق، هذاك l'appareil باش كيديكراريو زايز كيشريو عند الوزارة ب 30 مليون ديال الرشوة باش كيشريو l'appareil باش كيديباتيو زايز. كاينين الفلايك في موران، في تيغرت، في مسوان، في مودار، في تيفني، في طنطان، ما كيخرجوش، كيديكرايو عليهم ازايز. كل مقابل عنده 40 رول 50 رول، والوراق كيتباعوا، كيتاكسيو ازايز وكيتباعوا الوراق لسعيد اللحية. شكون هي الوسيط؟ الوزارة الصيد البحري اللي هي وسيط مع سعيد اللحية. انا بغيت من الملك الفرقة الوطنية باش يشوفوا العلاقة اللي بين سعيد اللحية والوزارة الصيد البحري في التليفون ديالو. كاين الموظفين عندكم في فتاسن في الطرفيه وكل شيء، عندهم الفيلات، البارتمات في لاس بالماس، المشاريع، بحال هشام ديال الطرفيه كيبيع الوراق، كيبيع الوراق ديال ازايز. حاليا ازايز راه ما كاينش، عيب وعار. من الطرفيه الناظور 40000 طن، ومن العيون حتى الكويره 8400 طن فيها الصيد التقليدي والصيد عالي البحار والصيد الساحلي. وناشدك يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، القطاع مسيس. بغينا وزارة الصيد البحري مستقلة، بغينا وزارة بحال وزارة الداخلية، وزارة الصيد بحال وزارة الخارجية. الله يخليك، راه كاينه السياسة في القطاع ديال الصيد البحري. بغينا الفرقة الوطنية تجي المنشآت الملكية، المنقذات اللي فيهم النهب، 15 منقذ توقف في المغرب. بغينا الفرقة الوطنية تمشي للمارشيات اللي تشن سيدنا يفتسن فيهم غير النهب، ما كاين لا taxe لا والو، بحال ديال موران والو، كيبيعوا غير الوراق ديال ازايز. كاملين المشاريع الملكية في المغرب فشلوا، الصناديق البلاستيكية، المارشيات ديال يفتسن، المنشآت الملكية، المنقذات الارواح البشرية، كلشي فشل. راه الا وقع شي مشكل في البحر كنديروا على الله على الله باش كنجمعوا الفلوس للبحاره، كلشي فشل. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش البحار ولا عاش من خان البحار.